نديرو طريقه الخياطة. ها هي درت لها la vaseline، la vaseline درتها بلا غلاف، درتها غير هكا. la vaseline غير تلصقوه بهذه الطريقة، ديروا الوجه مع الوجه وديروه من هنايا مع الوجه من تحت هكا، وتلصقوا تقبضوا بال épingle ودوروا عليه، ديروه كي الغلاف وتوليو تقلبوه وتفتحوه هنا في الوسط هنايا. كي تكملوا تفتحوه هنايا باش كي تقلبوا السفيفه تجيكم منا ومنا. نبداو طريقه الخياطة. هذه لصقت لي هنا كلحه la vaseline، غير تحطوه ما تديروا حتى حاجة، غير باش كي ديروا السفيفه تجي مليحة. هاي دوروا هكا. كاين بزاف اللي ما راهمش يعرفوا يديروا الغلاف، تقول لك يخرج لنا عوج، ما يخرج لناش قد قد. كي تكون هكا يكون مدور، خاصكم كي تكونوا تغلفوا تدوروا معاه، ماشي تفوتوا تهودوا نيشان، ولا خاصكم تدوروا كيما كان ال dessin تاع الغلاف هكا، تدوروا معاه هكا بهاد الطريقة. ها هي نجي هنا للقنت هذيك تاع هذيك الفتحة، ها نجي لهذاك القنت تاع الفتحة، ها هي عاود ندور نهود مع ديك الفتحة، ها هي ها هي هاني، ها هي هنا تقبضوا عاود الوسط وتوليو تدوروا حتى الفتحة تغلفوها. باش ديروا السفيفه، باش السفيفه تخرج مليحة في القندوره. توليو تدوروا تقبضوا القنت وتوليو تدوروا هكا باش يخرج لكم الغلاف تاع القندوره، يخرج لكم مليح. غلفتها غير ب la vaseline، ما درتلهش لخاطرش نقلب غير la vaseline على السفيفه. هكا نقلبوا ال épingle. تقلعوا تقصوا دروك هنا، تقصوا la vaseline. منا تقصوا في الوسط، كي تجيو هنا وهنا نقصص في الوسط هنا هذيك الفتحة اللي كنت مخليتها هكا، وتقصوا هذوك الفتحات الصغار، ديروا فتحات غير صغار، ما ديروا حتى هنايا. وعندكم تفوتوا الخياطة. هاد الفتحات بزاف اللي كانوا سقساوني قالوا لي علاش ديروا هاد الفتحات. هاد الفتحات ديريهم باش الحرده نتاع الصدر ما تجيكش مكمشه كي تقلبي هذا، كي تقلبي الغلاف هكا. لو كان نقلب دوك الغلاف ما تخرجليش مكمشه. خصني نحلها حتى لتحت هنا، هذا تحلية حتى لتحت هكا. نسيت هكا. تقلبي. ها هي هكا تقلبي. درك تخيطي من الفوق هكا فوقه، ها هكا، ها هكا تحلية في الوسط، تحلية حتى لتحت. تغلفيها غير ب la vaseline. ها هي، ها هي كي تكوني مخيطه بالسفيفه تكون الخياطة داخله لداخل، ما تخافيش ما توليش تنحلك. ها هي هكا. هكا هي. دروك نخيطوه من الفوق هنا، ها هي هكا. خاص تقلبي الخياطة باش تقعد لك لداخل هكا. دروك نخيط هنا الفوق، هنا ندور نفوت. تخيطوا باش تقعد لكم الخياطة كي تقلبوها. لو كانت تتقلعي la vaseline ولا يطير لك ولا بلاصيل ولا تقعد لك الكفة تقعد مخيطه لداخل، بدعي القندوره تاعك تقعد مكفوفه تخافيش منها. دوري، ها هي بهاد الطريقة هادي هكا تدوري هكا باش تخرج لك الغلاف، يخرج لك مليح تاع كي تجي ال coin القنت. ها دوري عاود هكا. هذاك la vaseline اللي من تحت اللي كنتي فتحتيه تحاولي كيش تلصقيه باش ديري السفيفه نتاعك. ها هكا. عاود منا، ها تحاولي كيش تقلبي هكا. بحال كي تمشاي وانتي تدوري، تقبضي هاك وهاك بزوج يدين، بزوج يدين وتدوري هاك. هاك ها هي، هاني كملتها. يجي هكا الغلاف. ها دروك نخيطو فوق السفيفه، تخيطي من السفيفه تراسي هنا في الوسط هنايا، ولا تديري بستيلو ولا حاجة هكا باش تقبضي الوسط.